ما تنساوش تبركوا على ابوني، تفعلوا زر الجرس. إلا عجبكم الفيديو ديالنا دعمونا بجد. إذا بسم الله الرحمن الرحيم. إذا درسنا اليوم سيأتي تتمة الدروس السابقة اللي عرضناها في أشرطة الفيديو السابقة حول الميكروبيولوجي اندستريال. دونك حنا في التروازيام بارتي. هاد لا بارتي هادي غادي تهضر على la modélisation des fermentations. Et la modélisation des fermentations, il y a un outil qui permet d'interpréter les résultats exprimés et l'optimiser des procédés. C'est la modélisation. Et donc, on établit le modèle, il consiste à identifier les processus biologiques et physiques. On maîtrise les paramètres biochimiques et physico-chimiques. Et dans les paramètres à prendre, les paramètres à prendre en considérant de la modélisation des fermentations industrielles sont les suivants. Les considérer les paramètres la variation des concentrations, la physiologie cellulaire, la physiologie cellulaire, la pression, la cinétique cellulaire. Et le modèle de fermentation. Et dans le modèle de fermentation, qui est le transfert de chaleur ou l'écoulement des fluides. Et dans les modalités de fermentation, il y a les fermentations discontinues ou les cantonales. Et dans la fermentation, on utilise le faible volume, le milieu stérile, le fermenteur stérile, ou quand on introduit l'inoculum. Et dans l'inoculum, un échantillon contient des germes vivants, ou comme vous pouvez voir, c'est le مثال de l'inoculum. في المدة ديال la fermentation يمكن ليا لا نسحب البرودوي ولا انترودوي واحد الميليو دو كولتور، لأن هذا واحد السيستم اللي هو فيرمي. فوقاش يمكن لي ندير هادشي حتى تتسالى لا فيرمونطاسيون. هاد يمكن لي ندير لو ريكورد ديال البرودوي ديالي، وهاد يمكن لي ندير انترودوي ديال الميليو دو كولتور جديد. هذا فيما يتعلق بالفيرمونطاسيون ديسكونتينيو باتش. اذا هنايا خص غادي نتحدث على ليفوليسيون ديال البيوماس، كيفاش تكون التطور ديال الكتله الحيه. اذا الكتله الحيه كتكون التطور ديالها على حسب الغولاسيون سويفون اللي هي كالتالي: لو في ديال دلتا اكس تساوي في ار اكس دلتا تي ناقص في ار دي دلتا تي، مع العلم ان ار اكس هي لا فيتاس دو كروسونس سيلولار. بالنسبه للار دي هي لا فيتاس ديال ديستركسيون وتيكون نيجليجابل. ملي تقول نيجليجابل تعطي واحد لا فالور ديال زيرو، وهكايا كنحصل على ليكواسيون التاليه اللي كتولي ديت اكس تساوي لنا ار اكس دلتا دو تي. اذا باش نقدر نحسب لو طون نيسيسير كندير العمليه ديال لانتيغرال. اذا شنو هو؟ تندير لانتيغرال ديال اش بور باسي من اكس زيرو، يعني المده الزمنيه اللي لازمتني باش ندوز من اكس زيرو لاكس تي فين توقفات لا فيرمونطاسيون. اذا تندير تي كتساوي لنا لانتيغرال الاشتقاق ولا لانتيغرال لانتيغرال ديال اكس زيرو اكس اف على المده الزمنيه ديت اكس على دي تي. غادي نشوفوا دابا ليفوليسيون دو برودوي، يعني التطور ديال المنتوج ولا البرودوي ديالنا تيكون بنفس لا غولاسيون، كنحسبوه بنفس الطريقه. هي في ديال دلتا دي بي كتساوي لنا هي الفي ار بي في الدلتا تي ناقص في ار دي في الدلتا تي، مع ار بي كتعني لا فيتاس داباريسيون دو ميتابوليت ريشيرشي. بالنسبه للار دي هي لا فيتاس دو ديغراداسيون. ديما هاد لا فيتاس هاد الار دي تكون نيجليجابل، يعني تكون القيمه ديالها ضعيفه بزاف، ولهذا كنعطيوها القيمه ديال صفر. اذا الغولاسيون كتصبح هي ديت ار تساوي لنا ديت ار بي على دلتا تي. لو طون nécessaire pour obtenir la concentration maximale de produit final كنستعملو T كتساوي لنا l'intégrale ديال P0 PF دلتا P على دلتا T. هذا غندوزو للتيب الموداليتي الثانيه ديال لي فيرمونطاسيون، هي لي فيرمونطاسيون ديسكونتيني. بور ان بون ديمارش، باش تكون واحد لا ديمارش مزيانه ديال هاد لا فيرمونطاسيون ديسكونتيني، on doit être contrôlé par une série de mesures. إذا ضروري خصنا نكونترولي لي ميزور ديال البي de l'oxygène, de la concentration cellulaire إلى آخره. Le seul contrôle valable est le dosage de métabolites formé، يعني تندوزي le produit final.
Et dans la fermentation peut être modifiée en agissant sur la fermentation c'est ضروري ناجيس علاش على le pH l'aération on ajoute des substrats au milieu يعني des arômes des conservateurs الى اخره كيف ما كتشوفوا في الرسم كتلاحظوا بان الفوليوم ديال الفوليوم ديال الفيرمونتور راه هو كبير ماشي صغير عندي الاكس لو بيوماس راه غادي كيكبر دونك تنتقلوا من اكس 0 اكس فينال غادي كيكبر بالنسبه للسبسترا غادا وكتنقص وتنحصلوا على البرودوي فينال في التالي ديالنا اذا هذا الشيما هذا هو دو فونكسيونمون دو فيرمونطاسيون ديس كونتينيو اذا هذا المبيان هذا كيف ما كنلاحظوا بان لا سبسترا كتديمينيا غتبداو كديمينيا مع لو طون بارابور عندنا لا بيوماس تتاغمونتا suivi par une augmentation successive ديال البرودوي اللي كنحصل عليه في التالي كتعطيني اكس فينال برودوي فينال اذا لو بيوماس برودوي مانتونونس سيلولير تنعبروا عليه بالعلاقه التاليه اللي هي دلتا د اس تساوي لنا دلتا د اس اكس ديال البيوماس دلتا د اس دو برودوي ودلتا د اس ام اذا لا موداليتي الثانيه هي لا فيرمونطاسيون ديسكونتيني اليمونتي لو في دو باتش Si on utilise في حالة إذا استعملنا les mêmes inoculums سنحصلوا على la biomasse va augmenter rapidement et la fermentation démarre très vite. Regarde ça se démarre la fermentation. إذا هاد la phase هذه بالضبط تتعلق بلا fermentation discontinue. إذا lorsque le micro-organisme sont en phase exponentielle mais si on a le micro-organisme في la phase exponentielle ça veut dire l'introduit يعني كان ندير l'introduction كان introduit dans le fermentor le milieu de culture stérile اذا هنايا فاش نتحولوا لا ديسكونتيني اليمونتي فهاد البارتي هاد اذا كيف ما كتشوفوا هنايا حداكم الرياكتور او لو فيرمونتور لاحظوا بلو فوليوم هنايا لو فوليوم راه نقل من الفوليوم ديال لا فيرمونطاسيون ديسكونتيني عاديه اذا عنده الفوليوم ناقص اذا تنشوفوا هنايا حدانا واحد لو دو دياغرام اللي يمثلوا لنا ولا كي ريبريزونتي l'évolution de la concentration en biomasse et en substrat dans le fermenteur discontinu alimenté. وغادي نبداو بالاول ديال لا بيوماس. اذا واحد لو ديبي d'alimentation faible، جوج تتمثل لو concentration constante، بالنسبه لثلاثه لو ديبي d'alimentation élevé، F.D كتمثل لا fermentation discontinue و F.D A كتمثل لا فيرمونطاسيون ديسكونتيني اليمونتي. اذا الدياغرام ديالي كينقسم لجوج لا فيرمونطاسيون ديسكونتيني ولا فيرمونطاسيون ديسكونتيني اليمونتي. اذا كنبداو واحد لا بيوماس اللي هو اكس تساوي 0 كتكون القيمه ديالو متدنيه. اذا كنلاحظوا واحد في لا فيرمونطاسيون ديسكونتيني عندنا اون اوغمونطاسيون، ها هي اون اوغمونطاسيون سكسيسيف كتوصل في لا فاز نهضروا لا فاز اكسبونونسيال في واحد المده الزمنيه اللي هي تي كنكونوا عارفينها كنبداو انتيغريو ديالاش لاليمونطاسيون سا ديبي داليمونطاسيون. اذا فاش تكون ديبي داليمونطاسيون تزيد لا بيوماس كيكبر. ثلاثه اللي عندنا هذا اللي هو هنايا يعني لاليمونطاسيون كتبدا كتنقص تدريجيا حتى توصل لا بيوماس للقيمه القصويه ديالو. اذا هذه البارتي هذه متعلقه باش بلا بيوماس. عندنا لا سبسترا. اذا لا سبسترا تكون النوبه الاولى في الاول ديال لا فيرمونطاسيون تكون كبيره. اذا تبقى غادا في الجزء الاول اللي متعلق بلا فيرمونطاسيون ديسكونتيني هي ديال لا سبسترا غادا وكتهبط تدريجيا صافي. اذا هاد لا سبسترا تبقى تهبط تدريجيا في واحد البيريود تم كنزيدوا ديبي ديال لاليمونطاسيون ملي كنبداو بالتغذيه كنلاحظوا بان البيوماس كيكبر ولكن لا سبسترا تبقى غادا وكتناقص تدريجيا في لا فيرمونطاسيون ديسكونتيني وهكا كنحصل على لا بيوماس كثير. اذا هاد لو مود دو فيرمونطاسيون هو اللي كيتستعمل بزاف و لو بلو براتيك اي بيرميتر ديالاش ديال غاني لو طون كنستغل به الوقت اي اميليوري ديال البرودكتيفيتي. يعني البرودكتيفيتي كتكون مزيانه كنزيد من البرودكتيفيتي ديالي فين في لي رياكتور. اذا لا موداليتي دو فيرمونطاسيون الثالثه هي فيرمونطاسيون كونتيني. اذا الفرق ما بين الفيرمونطاسيون كونتيني هنا و ديسكونتيني، الفيرمونطاسيون كونتيني سيستم اوفير
fermentation discontinue système fermé. Mais maintenant le système fermé يمكن لي ندخل ما كيدخل ما كيخرج والو. عندك la fermentation continue هي système ouvert يمكن لي نزيد يمكن لي ندخل يمكن لي ناخذ récolter le produit ou introduire ou ندير l'introduction ديال les aliments nutritifs بالنسبه لي بكتيري اللي عندي تما كاينه. في هذه الحاله هذه خصني ضروري نحافظ على لو فوليوم كونستون، يعني الكميه اللي خرجت هي نفس الكميه اللي غادي نولي ندير لها اللي غندخلها للرياكتور ديالي. بالنسبه لا فيرمونطاسيون كونتيني بيرميتر ديالاش permettre de maintenir la constante de la concentration cellulaire, l'axe de la fermentation discontinue, mais pas faire la concentration cellulaire ثابته. Le taux de croissance de la biomasse يبقى ثابت, l'axe ديال discontinue, la production et le métabolisme recherché تيكونوا constante حتى هما. حاجه واحده اخرى لا فيدونج ديال الفيرمونتور، يعني بالنسبه للكونتيني الفيرمونتور ما نديرلوش الفيدونج، ندير الفيدونج في حالات لو وقعتني واحد لانفيكسيون ولا واحد لا ميوتاسيون. العكس ديال لا فيرمونطاسيون ديسكونتيني ضروري خصني لا فيدونج. وعندي لا برودكتيفيتي اي بلوز امبورطون اون مود ديسكونتيني. اذا لو شيما اللي هنا اللي كتشوفوا حداكم هو هذا الشيما ديال الفونكسيونمون ديال الفيرمونطاسيون كونتيني. عندي الدي بي باش يدخل والدي بي باش يخرج، عندي لا بيوماس اكس 0 تنريكولتي اكس فينال، اكس 0 عندي سبسترا فينال، برودوي 0 برودوي فينال. ضروري هنايا كنهضر على لا فيتاس ديالاش ديال لا فيتاس ديال الانتاج ديال البرودوي ولا فيتاس ديال ديغراداسيون ديال السبسترا. رانا دابا في الفيرمونطاسيون كونتيني. فيرمونطاسيون كونتيني فيها دو تيب. سو دو تيب كيختلفوا على حساب لي رياكتور. اذا عندنا رياكتور ا ايكولمون بيستون والرياكتور الثاني هو رياكتور انفينيمون ميلونجي. غادي نبداو بالرياكتور ا ايكولمون بيستون. هاد لو رياكتور سيلندريك عنده فورم سيلندريك، الطول ديالو تيكون ما بين 10 ل 15 سنتيم. La solution de nutriments pénétrée à une extrémité du réacteur, يعني الماكله كتدخل يعني la solution de nutriments كندخل لواحد البارتي ديال الرياكتور et la biomasse ainsi que le produit sont récoltés من واحد l'autre extrémité. اذا الاول كندخلوه من هنا والثاني كيولوا تنبغيو نريكولتيو لا بيوماس ديالنا منو تنريكولتيوه والبرودوي ديالنا كنريكولتيوه من هاد البلاصه هذه. لا توربولونس انول، دونك هذا ما فيهش توربولونس، ما فيهش دوائره، ما كيدورش. نا با داجيتاسيون با دو ميلونج، ما كاين لا اجيتاسيون لا ميلونج. هذا عنده ان élément qui est entré dans le réacteur progressant sont mélangés avec les molécules qui est le procédé ou qui le suit générer des gradients de concentration à l'intérieur du réacteur. بمعنى اذا كل ما دخلنا لهنايا الداخل ديال الرياكتور le concentration de substrat est faible plus le concentration de produit est élevé. اذا كل ما دخلنا من هنا مع الرياكتور تتكون لو كونسونطراسيون ديال لو سبسترا افيبل، كل ما دخلنا لداخل تنقص لو كونسونطراسيون سبسترا، ولكن لو كونسونطراسيون ديال البرودوي كل ما دخلنا لداخل ديال الرياكتور كتكبر. اذا لو سول انكونفينيون اللي كاين في هاد لو رياكتور هو ما كنقدرش نريغولي لو بي اش، لحقاش في كل نقطه من الرياكتور هنايا تتكون واحد البي اش مختلف على البي اش الاخر. اذا غادي نشوفوا لا دوزيام رياكتور اللي هو لو رياكتور انفينيمون ميلونجي. اذا هذا تيتميز بالهوموجينيتي بارفيت، tous les éléments pénétrés dans les réacteurs est mélangé dans tous les réacteurs, et le couche est mélangé. La concentration d'un composant donné dans le réacteur est la même en deux points de réacteur. هذا هما المميزات ديال هذا. رانا دابا في الفيرمونطاسيون كونتيني عندنا دو برينسيبال تيب دو سيستيم دو كولتور. عندي واحد لي سيستيم دو كولتور خاصين في الفيرمونطاسيون كونتيني تنستعملوهم بزاف اللي هما لا كيموستا اي توربودوستا. بالنسبه غادي نتحدثوا الان على كيموستا. كيموستا واحد لا سيستيم دو فيرمونطاسيون دون لاكيل لو ميليو ستيريل
est introduit dans le récipient de culture à la même vitesse que le milieu contenant des matières organiques et éliminé dans la phase finale. Le milieu de culture de l'écomostat contient un élément nutritif essentiel en quantité limitant la vitesse des échanges de nutriments est exprimée sous forme de vitesse de dilution ou le taux de dilution. Il y a la vitesse des échanges qui تعبر بلا vitesse de dilution ou le taux de dilution. ما تنساوش قلنا لكم بأن les éléments nutritifs essentiels كتكون limitée. تشوفوا باش نحسبوا le début de dilution ولا le taux de dilution بالريلاسيون التاليه اللي هي دي كتعطينا الاف sur v. F كتعني لنا ديبي و V كتعطينا الفوليوم ديال لي رياكتور. اذا ها هو دا لو ريسيبيون، هذا عندنا ريسيبيون دو فيدونج، عندي هنايا الميليو دو كولتور. دونك انا كنفتح الميليو دو كولتور باش يهبطنا لي ريسيبيون دو كولتور. لي ريسيبيون دو كولتور ديما ايريي، لحقاش حنا كنا قرينا شحال هادي بان الاكسجين و السي او 2 كيخدموا لينا باش يمانتيو لنا لو تمبيراتور ديالنا. اذا هذا الشيما اللي اون فاس هنا هي الشيما ديال ريبريزونطان الشيما ديال كيموستا. حاجه واحده اخرى، لا densité de la population microbienne et le taux de génération. هادو جوج حوايج، لا densité و le taux de génération عندهم علاقه ولا مرتبطين بلاش بالطو ديال ديلوسيون. عقل لا densité et le taux de génération، le taux de génération مرتبطين بلو طو ديال ديلوسيون. قال لك مي كيكبر لو طو ديال ديلوسيون la densité microbienne ne change pas. واخا يكبر الطو ديال ديلوسيون، ديلوسيون ديال كتكبر، لو دونسيتي ديال ميكروبيان ولا ديال الميكرو اورغانيزم ما كتغيرش فين، ولكن لو طو دو جينيراسيون دوفيان تري كورت. يعني اذا هذا مي كان اجي على لا ديلوسيون كان اجي على لو طو دو جينيراسيون. اذا لا كبر لو طو ديال ديلوسيون لو طو جينيراسيون كينقص. اذا كون لو طو دو ديلوسيون augmente, la quantité de nutriments augmente. De même que la densité cellulaire. حاجة واضحة. إذن هذا le diagramme هذا représente le taux de dilution et la croissance microbienne dans un chymostat. إذن هذا le taux de dilution كل ما كيتاغمونط لنا le taux de dilution, le temps de génération شنو تيوقع له؟ تيبقى غادي اوكي يتناقص، ولكن لا نوتريسيون كتبقى غادا وكتكبر. عندنا لا بيوماس هو كيكبر مع لا نوتريسيون. اذا غندوزو دابا لا توربيدوستا. اذا توربيدوستا هو واحد الفيرمونتور ايكيبي بواحد لي سيلول فوتو الكتريك. الهدف ديالهم هو يميزورو لنا لوبسوربسيون ولا لا توربيديتي. عندنا لو ديبي d'écoulement, les F, à travers le réacteur est automatiquement réglé. تتريقل راسو. علاش؟ باش يمانتينا واحد لا توربيديتي، باش يشد لينا واحد لا توربيديتي ولا واحد لا دونسيتي سيلولير ديتيرميني. صافي؟ la turbidostat différent على la chymostat بدي les facteurs suivants. عندنا le taux de dilution اللي هو D في الكيموستا تيكون varié. Au lieu rester constante la turbidostat. La turbidostat fonctionne mieux de la taux de dilution élevé. Alors que la chymostat est plus stable et plus efficace dans les taux de dilution réduits. إذا هذا هو الفرق ما بيناتهم. إذا في le taux de dilution في الفارياسيون ديال الكونسنتراسيون هذا هو الفرق. غادي نخلي لكم في الرابط لتحت في الوصف واحد الطابلو كي ريزومي les différentes entre turbidostat et chymostat. D'abord, on va les facteurs qui agissent sur le biomasse. عندنا X تتكبر proportionnellement مع le taux de croissance. وكنكتبوا اللي هو ني وكنكتبوا العلاقه اللي هو ديت X على دي تي كتساوي ني في X. عندنا ثانيه لا بيوماس تنقص proportionnellement مع لو طو ديال الديلوسيون. لهذا كتكتب ديت اكس على دي تي تساوي ناقص اللي كان عندي نقص ناقص دي فوا اكس.
إذا la variation globale de la population X est le somme ديال هاد جوج ديال لي ديريفي اللي هو ديت إكس على ديت تي كيساوي لنا نيو إكس ناقص دي في إكس. كنديرو التعميل كنعملو بإكس وكتعطينا إكس عامل لنيو ناقص دي. عندنا 3 éventualités pouvant se présenter. Si nu أكبر من دي تتكون ديت إكس على ديت تي أوغمونتي، السبسترا تتديمينيا، نو حتى هي كديمينيا. عندنا في لا كارونس اون نوتريمون، دونك حنايا كنهضرو على الكيموستا. سي إلا كانت عندي نو أصغر من دي كتكون عندي ديت إكس على ديت تي تتديمينيا ماشي تتأغمونتا. عندنا لو سبسترا تتأغمونتا. عندنا ليزيفاج اي بيرت دو لا بيوماس، سي عندنا لا بيوماس. بالنسبة إلا كانت نو كتساوي دي، إذا ديت إكس على دي تي تساوي زيرو، نو تتكون في الماكسيموم ديالها، لا بيوماس اللي هو تتكون كونترولي، دونك حنا كنهضرو على توربو دوستا. إذا عندنا 3 ديال لي تيب ديال لي سبسترا. عندنا اس زيرو هي ثاني سبسترا كي رونتري دون لي رياكتور. عندنا اس اللي هي سبسترا ريزيدو كي سور دون لي effluents. وعندنا اس سي اللي هي سبسترا ترانسفورمي اون سوليول. le rendement de culture هو R كتساوي لنا X هو لا بيوماس على S0 ناقص S. كنبدا ندير الشقة. إذا ستعطينا ديت S على ديت تي ستساوي لنا ديت S ديت X فوا ديت X على ديت تي. أور بأن ديت X على ديت تي كنا صبناها قبيلاتي كتساوي لي هي X عامل لنيو موان ديت تي. إذا العلاقة غادي تصبح ليا ديت S على ديت X فوا ديت إكس على ديت تي كتساوي ليا واحد ناقص واحد على ار في إكس عامل لنيو موان دي. إذا ديت اس على ديت تي كتساوي لي إكس على ار في دي ناقص نيو، مع العلم أن نيو كتساوي لنا هي نيو ماكسيمال بين قوسين عامل اس على كاس زائد اس. في التالي كنحصل على العلاقة ديالي الثانية اللي هي ديت اس على ديت تي اللي كتساوي لنا اكس على ار. تنفتحو ديك المعقوفة هي دي ناقص نيو ماكس على اس عامل اس على كا اس زائد اس. دونك هادو كلهم هنا هي علاقات رياضية كنبقى ندير غير التعويض. إذا في حالة ليكيليبر ملي تتكون ديت اس على دي تي كتساوي زيرو، دونك تتكون دي كتساوي ليا هي نيو ماكس عامل اس على كا اس زائد اس. اذا اس يمكن لي نخرج اس من هنايا. اذا اس تساوي ليا هي كا اس في دي على نيو ماكس ناقص دي. اذا ديما كنعقل على هادي في ليكيليبر تتكون الكونسونطراسيون ديال اس نو ديبون كو دو طو دو ديلوسيون. يعني الكونسونطراسيون ديال اكس عندها علاقه بلو طو دو ديلوسيون. هو الفيرمونتاسيون كونتينيو افيك recyclage de la biomasse. Fait de la fermenteur infiniment mélangé et limité dans le fonctionnement par un taux de dilution اللي هو maximal. قلنا قبيلاتي بأن خرجنا العلاقة ديال دي تساوي نيو ماكس اس على كا اس زائد اس زيرو. دونك في هذه الحالة هذه دي د ماكس كتساوي لي نيو ديال ام ماكسيمال في اس زيرو على كا اس زائد اس زيرو. فهاد لي كونديسيون هادي لو كونسونطراسيون اون سبسترا هي نفسها لا كونسونطراسيون ديال ليليمونطاسيون. اذا ولا فيتاس سبيسيفيك دو كرواسونس ميكروبيان تكون سوا لو بلو إلفي تكون عالي مرتفع. بالنسبه لا كونسونطراسيون ديال البيوماس في لا فيرمونتور كتكون نول صفر. هنا كتجي الاهميه ديال الريسيكلاج ديال البيوماس pour augmenter le taux de dilution. إذا هذا هو الهدف ملي كتجينا فاش ملي تكون لا بيوماس في الفيرمونتور كيكون نول كتدخل هذه الاهميه ديال الريسيكلاج ديال البيوماس باش نحصل ولا باش ناغمونتي لو طو ديال ديلوسيون. غادي نشوفوا دابا لي مويان بور ريسيكلي لو بيوماس. هنا عندي 3 فوا. اذا اول حاجه غادي نبداو بهاد لو فوا بروميير هو لو سونترفيجاسيون. غنعتمدوا على
centrifugeur. إذا هو واحد moyen efficace consiste la centrifugation les influents de la cuivre. C'est-à-dire le cuivre, des fermenteurs, où les micro-organismes sont concentrés, يعني كنديرهم le culot نجمعوهم puis réintroduire في la fermenteur. إذا كنجيبو من هنايا كنديرو la centrifugation كنوليو نجمعوهم ونهزوهم وندخلوهم le fermenteur. إذا كاك سو moyen de fermentation هو اللي أكثر شيوعية يعني اللي كيتستعمل بزاف. إذا دابا غادي نشوفو لا دوزيام فوا. إذا هاد لا دوزيام فوا تيوتيليزي لنا لا ديكونتاسيون. لا ديكونتاسيون ولا الكلاريفيكاسيون. الهدف ديالها كندخلو هذيك لا بيوماس اللي عندنا وكنخليوها رانا ديكونتا راسها شويه بشويه وكنوليو نجمعوها يعني تنديرو لا غاسومبلاج ديالها كنغاسومبليو داكشي اللي جمعنا هاد البيوماس وكنوليو ندير له ريانترودوير فين في لا فيرمونتور كيف ما كتشوفوا هنايا في المرحله ب كنجمعوها كندخلوها ديكونتا وملي كنديكونتا كنولي نديرو ريانترودوير في لا فيرمونتور. هاد لا ميثود هادي كنستعملوها في لا تريتمون ديال بيولوجيك ديال لي زو اوزي بور ريسيكلي لو بو اكتيف. وهاد لا ميثود هادي قليل فوقاش تستعمل في لاشيل اندستريال. دابا غادي نشوفو لا تروازيام فوا اللي كنستعملوه غادي نستعملو هنايا واحد لا ممبران دو ميكرو ولا الترا فلتراسيون. هاد لا فيرمونتور دو موديل ممبرانير خصني ضروري نوتيليزي فيها واحد لو بومب دو سيركيلاسيون. Ils ont résultat de le phénomène de l'échauffement qui sont résolus par l'installation d'un échange de chaleur. اللي هو هنايا. إذا هذا هو الموديل ممبرانير اللي تيكون فيه l'ultra filtration وهذا هو l'échangeur de la chaleur. وهذه هي la pompe. Pouvant entraîne des phénomènes de cisaillement affectant l'état de micro-organismes. شوفوا هذا الشيما هذا لا بومب هذه كنجبدو لا بيوماس اللي باغي نديرو لو ريسيكلاج ندوزو في هذا الموديل ممبرانير كنحاولو نديرو لو ريشوفمون في هذا لي شونجور دو شالور او كنوليو نديرو لو غاتشين انترودويو داكشي ديالنا الفيرمونتور. اذا عندنا le principe de fonctionnement de fermenteur à différentes installations est résumé par le schéma suivant. عندي واحد لو ديبي باش ندير لي ريكولت سنستعمل لي فوا اللي بغيت من ديك لي 3 فوا كنريكولتي لنا البيوماس ديالي من جديد وكنولي ندير له لانتروداكسيون. هنايا لا بيوماس ريكولتي كنولي ندخلو بواحد النوتر ديبي جديد وهكايا كنرفع من لا برودكتيفيتي ديالي. اذا هذا واحد الشيما اللي هو فونكسيونمون دو فيرمونتور كونتيني انفينيمون ميلونجي افيك recyclage ديال البيوماس. إذا دابا غادي نشوف لا فارياسيون دو لا بيوماس دون لا كويف اللي يمكن لي نحصل عليها بلا غولاسيون سويفون. هي في دي تي اكس على دي تي كتساوي لنا في فنو اكس زائد اف اكس زيرو زائد اف ريكول ديال الريكولت و اكس ديال الريكولت ناقص تنفتحو القوس اف زائد اف ديال الريكولت فوا اكس. إذا هنا سنطلع la quantité de la biomasse dans le cuivre augmentée du fait de la croissance et d'alimentation. Donc en général x0 كتساوي 0. Alors seul le début de recyclage اللي هو FR entraîne l'augmentation de la biomasse. إذا FR هذا ملي كنردو البيوماس هو اللي ملي كنردو للرياكتور هو اللي يجي augmenter لنا la biomasse فين في لا كويف. إذا لو تو دو لا ريسيكلاج تيكون مرتبط بلي بارامتر اللي هو لو رابور ديال لو ديبي اللي هو اف ار على اف اللي كيتسمى الفا ولو رابور دو لا كونسونطراسيون سيلولير اللي هو لو اكس ار على اكس اللي كيتسمى بيتا. اذا غادي نحاولوا نعوضوا هادو في المعادله ديالنا الفوقانيه وغادي نحصلوا على التالي دي دي اكس على دي تي كتساوي لي نيو اكس زائد الفا بيتا دي اكس ناقص وتنفتحوا قوس 1 زائد الفا دي اكس مع لامدا كتساوي 1 زائد الفا ناقص الفا بيتا وكنوليو نعوضوا لامدا
في المعادله وكنحصل على المعادله التاليه اللي دي تي اكس على دي تي كتساوي لو نيو ناقص لندا دي عامل ل اكس. بيوماس كونستانت il faut que نو تساوي ليا لندا في دي كتعطينا الموديل اللي سميتو كيموستا. كل ما كان لا فيتاج ديال لو بيوماس كبير في لا كويف تيكون جي صغيره، هذا كيأثر على لو طو ديال لو ريسيكلاج اللي تيكون كبير. اذا عندنا لا فيتاج دوغمونطاسيون ديال اكس اللي هو لو بيوماس، كل ما كبر كيكبر لو طو دو ريسيكلاج، لكن جي كتكون صغيره. عندنا لو فالور ديال لو طو دو ديلوسيون فواحد لو فيرمونتور اللي هو انفينيمون ميلونجي افيك دو ريسيكلاج، تعطينا واحد العلاقه اللي هي سميوها لندا دي. اذا هاد لندا دي غادي نحاول نعوضوها في العلاقه اللي كانت السابقه، وصلنا لندا دي ماكس اللي هي تساوي لنا نيو ماكس في اس على كا اس زائد اس زيرو، اللي يمكن لي نكتبها بطريقه اخرى، يعني غنديك لندا غنديها لوتر كوتي الجهه الثانيه ونحصل على المعادله اللي هي دي ماكس تساوي لو نيو ماكس في اس على لندا عامل لكا اس زائد اس. وكل ما كانت جي صغيره تيكون لو طو ديال ديلوسيون كبير. هادي ديروها دماغكم، كل ما كان جي صغيره كل ما كان الطو ديال الديلوسيون كبير، كل ما كان لا فيتاس ديال لوغمونطاسيون ديال البيوماس كبير، كل ما كان لو طو ديال الريسيكلاج هو كبير. لو كونسونطراسيون ديال لو سبسترا في لو كويف غنحسبوها بالعلاقه التاليه اللي هي غنخرجوا اس تساوي ليا لندا دي في كا اس على نيو ماكس ناقص لندا دي. وهكا تنكونوا سالينا هاد البارتيه اللي متعلقه بلي موداليتي دو فيرمونطاسيون، وغادي تبقى لنا البارتيه التاليه اللي هي ليوتيليزاسيون ديال الميكروبيولوجي في الاندستري. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.